يسلمك يا رب. وليه؟ انا من شو كرهت ربي. رحتي اول مرة لعند مرتي يصير بهدلتك وكحتيتي، وامبارح لشو رحتي؟ عدمتي ما كرهت ربي كان من هذا. ليه؟ ايه خزبتين بيوقفوك. شفت سوالك كل ما تطلعي برا. من قال لي؟ من قال لي؟ لو مرة ولو تنتين قال انه يا لطيفة هي بدها تروح تقابل العالم، ولك ما حد شايفك، لا انت ولا انا. على القرد. هاي كل يوم بروح لعند اعطيني 100,000 ليرة. والله ما كرهت ربنا غير من هالشغلة. انه انا رحت تجوزت وصار لي قيمة وجاي، إيه لا يا حسرت عليك ما حنفكر فيك. لا والله سكروا ما تشحني. جاب الجبال يصبر. ها؟ ليكي بتتجقب فيه قال انه لا لا ما تقلك جابوا الجبالة. ما قالك جابوا الجبال يصبر العربيين. شو تعملوا فيها؟ ما شفتيها كانت مغربة الجبالة الجبالة. ايه ايه صبوا له العوامل وراحت. قال شو صبوا له؟ لا ما تقلك لها لها ما تقلك لها. ما فهمت عليكي، ما تقلك عبد بالمجد. لا بتخيل انا هيك بقلي. الله لا يسعد صباحي. انا ما احكي على ليكي ما تخلي ما تخليك سكروا بتخيا هي ما تخليك سكروا ناموا. لا تركتي يسرع عني. ما عمرو.